هذا جبتوه، هذا هو هذا مو؟ لك فلس ما تسودته. نعم سيدي. انت وقعت بيد اللي ما يرحم، راح اسود الدنيا بوجهك. نعم سيدي، هو انا اول ما طبيت سودت الدنيا بعيني. لا ايش عبالك ولد يلعبون؟ لا سيدي، ولدكم ما لهم علاقة، بس شيل هذا الوصلة الموضوع يصير طبيعي. اوكي. نعم يعني هيك قصدك غير؟ هيك؟ انا اعلمك. ايه؟ اسمه كموري مو؟ تقدر تقول هيك. لك شو تقدر تقول؟ قشمر دبسز سيدي، يعني تقدر تقول امير وتقدر تقول اموري غير. اها. نعم سيدي. طالب كليه انت مو؟ نعم سيدي. ولك مو انت وصلت مرحلة زينة، ليش تسوي بروحك؟ سيدي صارت بعد. لك انت ليش منتمي لهاي المجموعة؟ لك هاي مجموعة تهدم احلام الشباب، تاذيهم، تدمرهم. لك والله حرامات، لك كفشتك هذه حرامات، لك ليش؟ ليش؟ سيدي والله متندم، بس يعني شو وقت انتميت المجموعة يا ولد؟ سيدي بثاني كليه. شلون؟ منو اجاك؟ منو نظمك؟ سيدي كنت كلش ضايج ومقهور ومختنق، فاجاني عادل بي كي سي. بيا مرحلة كان هذا عادل بي كي سي؟ كان رابع كليه هو. اي؟ قال لي ايش بيك ضايج؟ قلت له انا احب هاي البنية وهذا ولد جاي يمشي وياها. انت كنت تحب وحده؟ اي سيدي كلش احبها. وش قال لك؟ قال لي روح سقطه. شنو سقطوا لك؟ يعني سيدي اشوه سمعته يم البنية، اخليها تغير وجهه نظرها عنا سيدي. ها حتى تعوفه. نعم سيدي. وانت سمعت كلامه؟ سيدي يعني كان اكو حماس واندفاع بعيونه سيدي. بعيون عادل بي كي سي؟ نعم سيدي، خلاني اصدق به، بس انا بداخلي كنت ما راضي اسوي هاي العملية. كنت شايفها غلط؟ نعم سيدي. ولذلك انت ما سمعت كلامه؟ لا سيدي، هاي كانت اول عملية تسقيط الي سيدي. وشلون سقطته؟ سيدي رحت سلمت عليه وعليها، قلت له الى متى تظل بس نظرات انت وسناء؟ خطيه البنية جت حاجتنا تحبك، ليش؟ من هي سناء؟ ما اعرفه سيدي، بس هو اسم وهمي حتى يتسقط. وسقطته. سيدي راح برجلين. وعادل بي كي سي ايش قال لك؟ سيدي اشاد بي وقال لي انت موهوب وادائك كان كل زين. شلون موهوب والله؟ سيدي قال لي يعني انت عندك خباثه بالفطرة، سقطته هيك وما مشيت لك عين. هنا انت زعلت وانقهرت لانه الخباثه كلمة ما حلوة مو؟ لا سيدي بالعكس، كلش فرحت، وكانت هاي اول عملية الي وكان عاجبني اكمل سيدي. وانضميت هنا للمجموعة. نعم سيدي. شو اسمها المجموعة والله؟ البكتيريا سيدي. شو اسمها؟ البكتيريا لتسقيط الشباب. طيح الله حظك. تنتمي المجموعة اسمها بكتيريا، لك شنو انت؟ لك ايش بقيت للزواحف؟ تافه. سيدي صارت بعد، صارت. وانا كلش متندم عليها والله العظيم، بس شو؟ انطينا اسماء وياك يلا، من وياك؟ سيدي تحفظ عليهم. جيب الفلقه. سيدي عادل بكيسي، حازم الاصفر، قحطان ضحية، سيدي وسرمة كنترول، ومحمود حربه. ومنو بعد وياك؟ سيدي كريم دنبوس. شنو هذا كريم دنبوس؟ سيدي هذا شكاك اصلي، يشك ويطلع من ال group، اختهن للبنات. شنو يعني اختهن؟ اختهن يعني سيدي انت من بعيد تشوفه مصادق 6 7، بس هو كذاب، اخوهن كله اختي وهيك يعني. شلون يسقط هذا؟ هذا سيدي مثلا هو واقف يمهن، فيفوت شاب حلو بس هو يكرهه مثلا يريد يسقطه، يقول لهم باعوه شلون شاب يموت، بس حرامات متزوج وعنده 2 جهال يشبهوه، سقط الولد. سيدي يعني من الاخير يسوي له بق. يعني شنو بق؟ بق يعني سقط الولد. انتهى. اي نعم سيدي. حسبي الله ونعم الوكيل بيكم، لكن انتم مو شباب يعني انتم شو احكي بس شو احكي؟ بعد منو بابا بعد منو؟ سيدي سلمة كنترول. سلمة كنترول؟ نعم سيدي. شنو هذا سلمة كنترول؟ احكي لي قصته. سيدي هذا جيب لنا معلومات، مثلا هذا شاب مباوع على هاي صار له 3 ايام يباوع عليها. هذا يعني. اي سيدي علاس يجيب الاوراق واحنا نطلع ننفذ. نعم سيدي. وحازم الاصفر هذا شنو؟ سيدي مو كشين هيك يعني. جيب الفلقه. سيدي حازم الاصفر هذا يالف قصص عظيمة، هذا قصة مالته اذا تنباع بالمتنبي ينزلون منها 10 طبعات. شلون هذا شو يسوي بالله؟ سيدي هذا يالف قصة على البنية، بحيث وراها الولد يعني يروح اي بحيث وراها البنية لو تبطل من الكلية لو تخلي اخوها يوصلها ويرجعها، يعني تسقط خلاص بالكلية يعني. بابا انت عندك نشاطات بالمنطقة؟ سيدي ما عندي، لا ما عندي نشاط. لك لا تكذب، لك هاي الاعترافات قدامي. شنو هاي سالفة عدنان هذا اللي يتزوج؟ احكي. سيدي هي بس هاي العملية. اي احكي لي شو تفاصيلها؟ سيدي كنت واقف بالباب وطبقت سيارة بها رجال شايب ومرة، نزل لي قال لي شنو رايك بعدنان؟ قلت له الله عدنان غير دره مال الله. قال لي اي مو رايد يخطب بتنا وهيك. قلت له عدنان رقصت بعرسه رقص لا ما صاير. هو فعلا متزوج؟ لا سيدي ما متزوج. بس عنده سقطه. اي حبيت اسقطه سيدي. وقلت له يعني ما عنده مسؤولية مطي طلق، قبل الرجال فر السيارة وراح. زين انت بابا ليش سويت هيك؟ ليش؟ سيدي انا اريد انتقم. من؟ سيدي انا 3 سنوات احبها، بالاخير عافتني. ليش بابا ليش؟ واحد سقطك؟ لا سيدي، يا ريت سقطني، طب علي انتحاري. شنو هذا الانتحاري؟ سيدي هذا الانتحاري يطب من يشوفك توصل خلص، يعني ارتبطت بالبنيه وهيجي وموضوع خطبه وهيجي، يطب يفجر نفسه ويفجرك ويفجرها، يعني يشوه سمعتك وسمعتهم، ثلاثتهم يروحون بيها. نعم سيدي. زين، هسه انت متندم انت؟ سيدي انا هواي متندم. لو يرجع بيك الزمن. سيدي اكو بنيه دائما توقف بالسنتر مال الكليه. بس هاي ما سقطتها وتم القاء القبض علي. بس اسقطها خلص واصير مسؤول. نعم سيدي. وراها تعتزل؟ يعني سيدي لا، ببالي اطلع كتاب كيف تسقط صديقك باربع كلمات. نعم سيدي. بارك الله بيك. جيبوه، جيبوه للكتل، جيبوه. شنو سيدي؟